بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ونصلي على رسوله الكريم. إذن أخذنا الحالة الأولى وهي فمن كانت له ماشية وكانت نصابا ثم استفاد ماشية أخرى من نوعها فإن الثانية تضم إلى الأولى وتزكى على حولها أي حول الأولى لأنها كان في البداية عنده حول أو كانت عنده نصاب سواء كانت المستفادة نصابا أو لا يعني الثانية سواء كانت نصابا أو لا وسواء حصل الاستفادة قبل كمال الحول للأولى بكثير أو قليل ولو بيوم. الآن الحالة الثانية أما إذا كانت له ماشية دون النصاب دون النصاب وهي الحالة الثانية. الحالة الأولى له النصاب والحالة الثانية دون النصاب. أما إذا كانت له ماشية دون النصاب ثم استفاد ماشية أخرى أما إذا كانت له ماشية دون النصاب ثم استفاد ماشية أخرى فإن الأولى تضم للثانية ويستقبل بهما حولا جديد يعني من بداية الضم ويستقبل بهما حولا سواء كانت المستفادة سطر عليها سواء كانت المستفادة نصابا أو دون النصاب والحول يبدأ من وقت تمام النصاب بالفائدة سواء كانت المستفادة نصابا أو دون النصاب والحول يبدأ من وقت تمام النصاب بالفائدة يعني من الثانية من ضم الثانية. نعم. لو كان أضفنا يعني 30 يعني الأولى مثل أضفنا يعني لابد أن نتثبت الأولى كم عندنا؟ مثلا عنده 20 أضاف 10 وقبل يعني أنت من الحول أضاف 10 أخرى يعني 10 أخرى أصبحت 40. هنا بداية الحول يبدأ لا من الثالثة هنا بداية الحول من الثالثة المثال الذي ضربه من الثالث عنده 20 أضاف 10 30 وصل النصاب؟ لا وصل النصاب 30 وصل في الحالة هذه قلنا يعني يبدأ لا حالته هو ما وصل هل يعد الحول الآن؟ لا إذا نحن قلنا يبدأ أجب لي أولا يعد الحول أو لا يعد؟ في الحالات هذه يعد في هذه الحالة أنت معنا أو مع الكتاب الآن؟ لا معه أنا. طيب وصل 30 وصل إلى 30 لكن هذه الأصل يبدأ من تم الحول لا إذا تولدت نحن هذا الخلاف الذي لم يصل لكن الخلاف الذي صار ذلك على حسن السؤال وعدم حسن السؤال فهم السؤال وعدم فهم السؤال. بداية الحول أنا أتحدث عن بداية الحول لا على النصاب. نعم بداية الحول نعم عنده 20 أضاف 10 الآن أضاف 10 بالشراء الآن يعد حولا لا لكن حسب هذه قلنا لا إله إلا الله هو يقصد شيء على حسب الحالة هذه بلغت النصاب وبدأ الحول. اترك الحالة هذه استفدنا منها وعرفناها أنه كان دون النصاب. الحالة هذه كان دون النصاب ثم أضاف عليها سواء نصابا أو دون النصاب ولكن جملة بلغت النصاب فمن أين يبتدئ الحول؟ من بداية تمام النصاب يبتدئ حولا جديدا حول من بداية تمام النصاب. الآن أخونا سأل سؤال عنده 20 ثم أضاف 10 هل هنا يستقبل حولا؟ لا. لماذا؟ لأنها لم تصل الحول ثم بعد ذلك قبل تمام الحول بيوم ضم 10 و15 أخرى يبدأ هل يزكي على هذه؟ لا يبدأ الآن لا يزكي وإنما يستقبل حولا آخر من تمام ضمه لتلك المجموعة. مفهوم؟ نعم فهمت؟ لم تفهم لا السؤال طيب لا الحالة فهمتها يعني أما نقصد إذا كان
ما وصلش للنصاب. إذا لم يصل للنصاب لا يزكي حتى يصل للنصاب. يعني كيف يبدأ يحتسب في الحول؟ يعني لو فرضنا هذه السنة عنده 10 دقيقة واحدة، هذه السنة عنده 10، السنة القادمة عنده 10 أخرى 20، إلى الآن لا يزكي، السنة القادمة 30 لا يزكي. يعني يبدأ الاحتساب إذا كان بلغ النصاب يحتسب الحول بتاعه. نعم. لا ربما إذا لم تكن بداية النصاب. لا هو حالة أخرى. والحالة الثانية هي الحالة الأولى التي ذكرناها. لا إذا بدأ ب20 مثلا هنا مثلا ثم في نهاية السنة تولدت فأصبحت 40 هنا يزكي لأن هذه حالة أخرى. هو يسأل عن الضم. لا يستأنف حولا آخر. نعم. أنت تسأل على الضم، أن تضم. إذا تضم لابد أن تصل إلى النصاب ثم تبدأ حولها. شيخ لحظة. تفضل. في الحالة هذه نجمع بين الحالتين، من كانت له 20 يعني. نعم. وهذه إن تولدت في الحول ستصبح 40 وضم إليها ما قال كيف سيفعل؟ دقيقة واحدة. هو عنده 20. عنده 20 لما تولدت. ما تولدت هو عنده 20 لكن قبل تمام الحول ستصبح بإذن الله 40 يعني هذه 20. وصلت أو لم تصل، وأنت لا يهمك بإذن الله تصل أو لا تصل، هذا شيء غيبي. ربما هو تولد 20 أخرى ولكن تموت 10 مثلا، أنت لا يهمك في هذه المسألة. دقيق حتى نفهم المسألة كاملة لو سمحت. يعني قصدي هو عنده 20 هذه يعني قبل وبدأ سيحسب. نعم. سيحسب الحول. نعم. واشترى 10 مثلا. واشترى أصبحت 30. طيب مثلا اشترى 15 مثلا. لما اشترى 15 الآن يبدأ الحول. اي فهمتك يعني. طيب. لكن الحول بتاع 20 الأولى يعني عندما حال عليه الحول 20 الأولى يعني بأبنائها فقد أصبحت 40 تضيف لها 35 لا لابد أن تفهم متى أضفت ومتى تولدت ومتى وصلت النصاب. إذا في حالة ما إذا أنت اشتريت 20 ثم تولدت إلى أن أصبحت 40 في آخر السنة هنا تخرج. أما إذا أصبحت 40 ثم أنت أضفت عليها، إذا أضفت عليها دون 121 فتبقى نفسها الحساب نفسه. أما إذا أضفت عليها حتى ساوت مثلا 130 فالحول يبدأ من حيث تلك الإضافة، الحول الجديد للمجموعة الجديدة. المشكلة أنه ثم خلط بين الفائدة والولادة، بين حول الأصل وهذا الذي وقعنا فيه البارحة نفس المشكلة. يجب أن نفرق يعني الولادة ليست من الفائدة. فرق بين الضم وأنها أنتجت نفسها بنفسها. يعني الشراء ليس من الإنتاج، الشراء يعتبر من الفائدة. أي من الفائدة. قال هنا ثم إذا كان له هبة أو صدقة أو شراء أو دية فمن كانت له ماشية وكانت نصابا، وكانت نصابا ثم استفاد ماشية أخرى من نوعها فإن الثانية تضم إلى الأولى والزكاة زكاة الأولى. أما بشرط ماذا؟ أن تكون في الأولى نصابا. فأنت هذه قاعدة والثانية قاعدة أخرى. فهمت؟ نعم. طيب ننتقل إلى الخلطة. أنتم الفائدة فعلت بكم هذا، فالخلطة ماذا استفعل بكم؟ الخلطة. نعم. خرفان على الفعل. لا الخلطة في العبادة ليس الخرفان يا فاعل. يعني الشراكة بين الناس في العالمين والإبن. بالأمس قلت يعني هذا الخرفان فعل بكم هكذا. نعم. قال الإمام الباجي في تعريف الخلطاء شرعا. الخلطة. نعم الخلطة. قال الإمام الباجي اتركنا من ذلك يا أخي. قال الإمام الباجي في تعريف الخلطاء شرعا. شتان بين هذا وذاك يا أخي، والله شتان بين الثرى والثريا. قال الإمام الباجي في تعريف الخلطاء شرعا هو اسم شرعي. الخلطاء نعم جمع يعني. في تعريف الخلطاء نعم شرعا هو اسم شرعي واقع على الرجلين والجماعة. هو اسم شرعي واقع على الرجلين والجماعة، يعني يستطيع في الشركة هذه في الخلطة هذه
بين رجلين أو أكثر يكون لكل واحد منهم ماشية تجب فيها الزكاة، فيجمعونها للرفق في الراعي وغير ذلك مما تحتاج إليه الماشية. ولا بد لها منه قلت أو كثرت. وكل واحد من الخلطاء يعرف ماشيته. هذا الخلطاء أو الخلطة خلاف ماذا؟ خلاف عقد آخر. هؤلاء يعرفون ماشيتهم، يعني دخلنا بأموال فنعرف أن هذا المال ما نوعه، الشاة أو إبل، هذه شياهي وهذه شياهك. عكسها ماذا؟ عكسها الشركة يكون الأموال واحدة، لا يعرف أحد مالا فتسمى شركة. نكتب هذا. لذلك فإن الخلطة غير الشركة ماشيته، لذلك فإن الخلطة غير الشركة، لأن الشركاء لا يعرفوا لأن الشركاء لا يعرف كل واحد منهم ماشيته بذواتها، هذه في الشركة ليس في الخلطة. الشركة غير الخلطة. الشركة كلنا نأخذ شياه ونجمعها مع بعض، فلا تقول لي هذه شاتي وهذه شاتي، كلها شياهنا لكل جماعة دخلت في الشركة. أما الخلطة فأنا أعرف شياهي وأنت تعرف شياهي. مفصولة يعني منفصلة. نعم معروفة. يعني تبين هذه سود وهذه مثلا تلون، حتى بعضهم يلونها. ماذا؟ كل واحد زكاته يعني لا، هي زكاة مجتمعة. هي الخلطة ماذا فيها إما أن تكون تقلل الزكاة، إما أن تخرج وحدك، أنت ثنتين ستخرج واحدة في الخلطة 40 و نعم 21 بالضبط. واحد مثلا عنده 40 والثاني عنده مثلا 100 أو 80. يخرج كل واحد مثلا واحد. إذا كان مجتمع سيخرج واحد عنده 40 كل واحد يخرج مع بعضهم واحد. نعم. إذا عندهم 120 فسيخرجون شاة واحدة. إذا تفرقا سيخرجان واحد 40 سواء 80 40. نعم. وأحيانا تكون الزكاة تزيد، عوض أن تكون واحدة تكون الثنتين. وسنضرب أمثلة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرق بين مجتمعين ولا يجتمع بين يعني مفرقين. نعم. لا يجمع بين مختلفين. وذلك في الماشية. طيب، وحكم خلطاء الماشية
وحكم خلطاء الماشي المتحدة النوع. وحكم خلطاء الماشي المتحدة النوع هو حكم المالك الواحد في الزكاة. هو حكم المالك الواحد في الزكاة. ومثال ذلك إذا كان لكل واحد من 3 أشخاص، إذا كان لكل واحد من 3 أشخاص 40 من الغنم، يعني كل واحد عنده كم؟ عنده 40. فبالخلطة كم يخرجون؟ شاة واحدة. لو كانوا متفرقين 3 أشياء. نعم. إذا كان لكل واحد من 3 أشخاص 40 من الغنم فإنه يكون عليهم شاة واحدة. لكن شاة من سيخرجون؟ قلنا أن لكل معناه كل واحد يعطي 40 امتياز. نعم. شاة من التي ستخرج الذي ستخرج من نصيبه، الباقي يعطونه الثلث، قيمة الثلث. مثلا أخذت من زيد فسيأخذ كم؟ ثلثان أو ثلثين. سيأخذ ثلث من عمرو وثلث من خالد من القيمة. الذي في حكم خطوة الشركة، حكم الخلط. إذا كانت خطة احنا قلنا كل واحد يعرف غنمه. طيب إذا كان كل واحد سيخرج شاة عن 4. لا. هي في الزكاة حكم المجموعة. والشركة كيف؟ لا الشركة لا. كيف يخرجون؟ الشركة سيخرجون واحدة، ولكن واحدة للجميع. كيف الشركة؟ الشركة يعني مثلا 3 مشتركون يعني. نعم. ولكن لا يعرفون أغنامهم. كل واحد لا يعرف أغنامه. سنخرج شاة في المجموعة. لكن كل واحد منهم يعني هو داخل بنصيب في هذا. أي نعم، داخل في نصيب الشركة، لا يأخذ قيمة الثلث الذي مثل الخلطة. يعني هم هذا من الأموال ليس من الأغنام. بالضبط. هذا لأنه واضح الخلطة أنه سيأخذ ثلث من زيد وثلث من عمرو. أما في الشركة هذا الثلث هو داخل في قيمة الأموال أو الأغنام. يعني لو كان 3 أشخاص لكل واحد منهم 40 من الغنم مثلا، يعني كل واحد يعرف أغنامه، يعني بألوانه وبأماراته مثلا. نعم. يعني مجتمعة يخرجون واحدة فقط. لا يكون يعني تهربا من الزكاة، قد يفعله كثير تهربا من الزكاة. لا هذا صعب. عادة الخلطاء لا يتفاهمون، لأن هناك شروط تأتينا في الخلطة. ليس هكذا أن يكون المرعى واحد، وأن يكون الراعي واحد، وأن يكون كذا واحد، والفحم الضارب واحد، وأن لا يستقل به. فيها شروط تأتينا إن شاء الله. وليس هذا يعني مما يمس من مصلحة المسلمين وفقراء المسلمين. لا لأنه أحيانا تأتي حالات يدفع أكثر، الخلطاء يدفعون أكثر، وسنبين ذلك في بعض الأمثلة. أحيانا صحيح، أحيانا تأتي أقل وأحيانا تأتي أكثر. فلما أتت أقل قلنا تضر بالمسلمين، ولما تأتي أكثر لا نقول أنها تضر بالخلطاء. فإذا الشرع جاء يعني متوازنا. وكذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي ذكرناه، لا يفرق بين المجتمعين ولا يجمع بين المتفرقين. نعم. يكون عليهم شاة واحدة. إذن فإنه يكون عليهم شاة واحدة على كل واحد منهم ثلثها. على كل واحد منهم ثلثها. 40 من الغنم. ماذا 40؟ 40 من الغنم. فإنه يكون عليهم شاة واحدة. شاة واحدة على كل واحد منهم ثلثها. نقطة. يعني كل واحد سيزكي ثلثين. نعم.
يخرجون شيئا شخص هذا هو، فكأنما زكى ثلث فقط. نعم نعم. فالخلطة أثرت في التخفيف، فالخلطة أثرت في التخفيف إذ لو كانوا متفرقين لكان على كل واحد شاة، مثال آخر: إذا كان لكل واحد من اثنين، الآن اثنين، هؤلاء اثنين، إذا كان لكل واحد من اثنين 36 من الإبل، إذا كان لكل واحد من اثنين 36 من الإبل، فعليهما جذع. لو كل واحد عنده 36، لا كل واحد أخرج لا بنت لبون، هو من 61 إلى 75 يخرج جذع، لأنهم أصبحوا 72 ومن 61 إلى 75 قلنا جذع. أما 36 وحدها فبنت لبون، فهو يخرج بنت لبون، زيد يخرج بنت لبون، وعمر يخرج بنت لبون، فتصبح بنت لبون. أما إذا أخرج كخلطة فأصبحت جذع. ومن 76 تصبح ماذا؟ بنت لبون، من 76 تصبح بنت لبون. المهم من 61 إلى 65، وهم كم وصلوا؟ 72 فيخرجان جذعة واحدة، كل واحد بالنصف. على عكس الأولى. أي أولى؟ الحالة الأولى طبعا نفس الشيء. ما معنى هذا عكس الأولى؟ يعني في الأصل كم يخرج؟ كل واحد بنت لبون لو كانوا منفردين، كل واحد بنت لبون نعم متفرقين، اجتمعوا اصبح جذع. جذع، لأنه من 61 إلى 75 جذع، من 76 بنت لبون. فهم ما وصلوا إلى 76، وصل إلى 72. جذع هي شنو؟ إبل ولا إبل؟ نعم. على كل واحد نصفها، كأنه نصف الجذعة، يعني مخففة كثيرا. فلو كان متفرقين لكان على كل واحد بنت لبون، لأنه عنده 36، فأصحاب 36 يخرج بنت لبون. فأوجبت الخلطة التغيير في السلم، في السن. نعم في السن. فأوجبت الخلطة التغيير في السن. بنت لبون من الثانية إلى الثالثة، ليس كذا. والجذع كم؟ من الثالثة إلى الرابعة. فالتغيير في السن هنا طبعا في الجسم كذا. الآن الحالات التثقيل، وقد توجب دفع المقطع حالة أخرى. هذه حالة التخفيف، سنأخذ حالة التثقيل. وقد توجب التثقيل كاثنين لكل واحد منهما 100 من الغنم، لكل واحد منهما 100 من الغنم وشاة. كل واحد عنده 101. فيكون عليهما 3 شياه،
يعني كم العدد يصبح؟ 202 وهم من 121 لا من 40 واحدة و121 ثنتان ومن 121 إلى 200 3 شياه ومن 201 إلى من 201 في الأصل إلى من 40 لل 120 شاة واحد، وفي الأصل يعني إن كان مفترقين كل واحد نعم نريد من 40 شاة الآن 121 شاتين متى ثلاثة من 121 إلى 199 إلى 200 نعم يعني من 201 تصبح 3 شياه 202 أو 1 3 شياه يعني هنا كم عليه 3 شياه ولكن لو كان لكل واحد منهم 101 من الغنم كم عليه شاة واحدة لو كانوا متفرقين لكانت كل واحدة شاة أما لما اجتمع الآن أصبح 3 شياه شيء سؤال إن كان لواحد مثلا يعني 120 والآخر الذي معه عنده 20 فقط وهما يعني خلطاء كيف يخرجون؟ مش واحد يقسم عندهم شاتان واحد لا يعطي واحد عنده 120 والآخر عنده 20 وهم خلطاء عليهم الشتان دي عليهم شاتين كيف نعم. على 7 يعني واحد يعطي 6 أسباع وواحد يعطي أنت خذ عملية أحسن عملية صحيحة خذ عملية صحيحة وقص عليها لو واحد عنده 40 والباقي عنده 121 كم عليهم من شاة؟ هذاك 2 وهذاك 1 فهذه قسمة واضحة فهو عليه شاتان والآخر عليه شاة وقص على ذلك أن كل مخرج من الزكاة للشياه على قدر ما عنده لكن إذا جمع ستصبح عليهما شاتان فقط لا 3 أظن إذا جمع 121 فهذا الذي أنت تتحدث عنه الذي عنده 20 يدفع فقط نصف شاة يعني ما نحسب عدد الأغنام بالضبط عدد الأغنام نعم ماذا إذا نصف إذا ثلث إذا ربع هكذا هذه الحالة 6 أسباع وصباع لا نصف شاة واضحة حبيت نسأل لأنه هو عندهم نصف 40 20 ودفعوا 2 فيدفع نصف شاة أنا حسب العدد نعم الإمام باجر رحمه الله عرف قال في لا يذكر هو اسم شرعي واقع على الرجلين والجماعة يكون لكل واحد منهم ما شئ تجب زكاة هذه نعم يعني 20 هذاك عنده 20 والأخرى عنده 121 لا يدخل في الخلطة هنا هو على حسب التعريف لا يدخل في الخلطة أما هو أنا أردت أن أبين لك أنه كل واحد يدخل على حسب نصيبه لو دخل ب40 نعم لو دخل ب40 والثاني مثلا 201 أو كذا فهمت أو دخل الثاني الأول ب60 مثلا ولا الثاني ب 121 مثلا بهذه الطريقة نفس الطريقة التي لازم أقل شيء النصاب نعم أحسنت نحن ما انتبهنا على النصاب أين وصلنا هنا؟ وقد توجب التثقيل كاثنين لكل واحد منهما 100 من الغنم وشاة فيكون عليهما 3 شياه أو 3 شياه ولولا الخلطة لكان على كل واحد منهما شاة فالخلطة أوجبت الثالثة وإنما يكون الخلطاء كالمالك الواحد بشروط 3
وإنما يكون الخلطاء كالمالك الواحد بشروط ثلاثة وهي نقطتان. ارجع إلى السطر. أولا النية. مفهوم الحالة التقسيم وإلى آخره. وكما ذكرنا لأخينا أنه إذا كان واحد أكثر من واحد فعلى حسب جزئه يزكي، على حسب جزئه يزكي. طيب، أولا النية، وذلك بأن ينوي كل واحد من الخلطاء الخلطة، نية الخلطة، ليس أنه وضع رؤوس الغنم مع رؤوس الغنم الآخر وفقط انتهى الأمر. لا، لابد أن ينوي، وكل واحد منهم ينوي طبعا أن يكونوا قد اتفقوا على ذلك. ثانيا أن يكون كل واحد من الخلطاء ممن تجب عليه الزكاة، بأن يكون مسلما، مالكا للنصاب، وحال الحول على ماشيته، ممن تجب عليه الزكاة بأن يكون مسلما مالكا للنصاب وحال الحول على ماشيته. فإن كان الذي تجب عليه الزكاة أحد الخلطاء فقط، فكيف هنا؟ يحسب عليه فقط. نعم، وجبت عليه وحده. ولو اختلط مع غيره ما عنده زكاة، ما لا يزكي. هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث الاجتماع ثانيا قلناها، أن يكون كل واحد من الخلطاء ممن تجب عليه الزكاة. ثالثا الاجتماع في الأكثر من 5 أمور. وهي نقطتان. ارجع إلى السطر. ألف المراح. نعم، الغنم أين تقيم؟ لا، ليس تستقر. هناك ما يسمى بالمراحل وهناك ما يسمى بالمبيت. هناك المراح الذي تقيل فيه الغنم وتستريح فيه، وهناك المبيت، هذا مكان آخر، لأن المكان الذي يبيتون فيه غير المكان الذي تستريح فيه الغنم وغير ذلك. فهذا هو المراح. ميم راء ألف حاء، وهو المحل الذي تقيل فيه الماشية. أو الذي تجتمع فيه
آخر النهار، ثم تساق منه للمبيت، ثم تساق منه للمبيت. هذا اسمه المراحل. باء الماء، بأن تشرب الماشية من ماء واحد، بأن تشرب الماشية من ماء واحد. مباح ليس مغصوب وليس لغيره من الناس تسرق بعضها بعضا، فهذا لا يجوز طبعا. مباح أو مملوك للخلطاء. طبعا لما نقول مملوك للخلطاء ليس بمعنى أنه مثلا ماء لجميع الخلطاء، يستطيع أحدهم عنده ماء ولكن يسمح لجميع الخلطاء أن يشربوا منه، أو مملوك للخلطاء أو لأحدهم ولا يمنع الآخرين. جيم المبيت. دال طبعا المبيت ما فيها تفسير، أين تنام الغنم هذا معروف. دال الراعي. إذا ما الفرق بين المراح والمبيت؟ المراح تستقيل فيه. المراح تقيل فيه والمبيت تبيت فيه. نعم، والمبيت تبيت فيه. إذا الراعي سواء كان واحدا أو متعددا، يعني المهم في الراعي ماذا؟ أن يرعى جميع الغنم، ليس دقيقة سنة. المهم ليس هذا فلان لأجل زيد نرعى غنم زيد وعمر لا نرعى غنم، لا، ما دام هناك خلطة فلا بد لجميع الأغنام سواء كان واحدا أو متعددا يرعى جميع الماشية بإذن أصحاب الماشية. ها يعني العنصر الخامس في المرعى. نعم، الهاء الفحل. للمرعى ليس ضرع. لا، طلع في الحدائق، طلع في الحقول. مرعى مباح مثل الماء المباح. إذا كان الراعي واحد فالمرعى واحد. مرعى بتاع الناس. مرعى للمسلمين. هم سواء عندهم أرض ولا. أنت لا تنظر إلى المدينة مغلقة. لا، أيضا حتى المساكين يعني يدخل أي بستان من الناس. لا، إذا قلنا الماء المباح فاعلم أن المرعى من باب أولى. مثلا الجبال ليست متعلقة لشخص، أو إن كانت متعلقة لأحد الخلطاء فيسمح أدي لك. طبعا لابد أن يأذن، ما دام خلطاء لابد أن يأذن، ولا لا تسمى خلطة. إذا لم يجدوا مرعى إلا من خارج الخلطة. ماذا؟ استأجروا أرضا يعني عاشبوها. هذا حسب الاتفاق. نعم، حسب المهم أنهم لا يأخذون أموال الناس ولا حقول الناس ولا مال الناس حتى لا يكون حرام. كالماء الناس طلعوا يعني. إذا ها الفحل يضرب في الجميع بإذن أصحاب الماشية، سواء كان مشتركا يعني ملك للجميع